بس ما كانش فيه فعاليه يعني. كان هجمات كتير وكوره مش راضيه تدخل المرمى، كوره تبقى على خط المرمى ومش راضيه تدخل الجول. اللي ربنا مش راضي على اللعيبه، النفوس مش صافيه، في الكوره عايز تدخل جول. عمرو زكي ده لازم الاداره دي تعاقبه، اقل حاجه ان هو يوقفوه بقى، كفايه كده، احنا مش عايزينه عمرو زكي، كفايه كده، مش عايزين احنا قله اداره في الملعب. ما حسيتش بسبب اللعيبه، حسيتي بوجود هاني ميشيل ولا ايه؟ انا لحد دلوقتي مش فاهمه هو ليه خرج اصلا عبد الزكي، عمل ايه ابراهيم صلاح اللي لما دخل ابراهيم صلاح احنا عملنا ايه يعني؟ ايه اللي حصل؟ مش فاهمه انا ايه اللي بيحصل في الملعب يعني. تحكيم، في ناس خارجه بتقول التحكيم هو السبب. ياسر عبد الرؤوف برضه ما كانش موفق خالص في الماتش ده. هو السبب ده ولا؟ لا طبعا هو السبب، لا السبب مش هو السبب طبعا. مفيش حد يعني، مفيش لعيبه مكمله مع بعضها. انت عندك امل؟ لا مفيش. خلاص على كده. ايه رايك في ماتش الجونه؟ ماتش الجونه وحش جدا، لعيبه وحشه جدا، مفيش في الملعب يعني. سوء من كل حاجه، سوء من اللعيبه، سوء من الحكم، حكم من اول الماتش تحس ان هو مستقبل الزمالك. يعني ايه حكام مصر كده كلها، كل الحكام هتتكلم على مين؟ ياسر عبد الرؤوف، ابراهيم عمر، حمدي شعبان، كل الحكام. بالنسبه للاداء، اداء وحش جدا، وخدت لعيبه في الملعب، لعيبه الزمالك اصلا مجسد. غرامك وزيك ضميرك عدم، هويتك عشقتك كرهتك، نعم كرهتك لأنك مجرد خلاف، وكم مسرحية بطلها الألم. عدم، نعم وكم مسرحية بطلها الألم. بهيئة ملاك سنين وليالي حياتي فداك، أنا أكتب في دمعة حكاية هواك، وأنت بتمشي في جرة ألم. عدم، نعم وكان مسرحية بطلها الألم. ماتش الإنتاج الحربي بكرة إن شاء الله. الإنتاج بقى لسه خسران من الاتحاد، أول هزيمة يتلقاها كان ماشي كويس يعني، تعادلات على فوز، كان مقدم مستوى كويس، جه قدام الاتحاد خسر 1-0، وكمان شبه محمد مضيع ضربة جزاء، يعني كان هيخسر بنتيجة أكبر. فمش عارفة، أكيد برضه عندهم هم طموح كبير إن هم يكسبوا الزمالك، يعني سواء كانوا خسروا أو كسبوا أو غيره، هم كده كده أكيد قدام الزمالك لازم عايزين يلعبوا ماتش كويس وعايزين إن هم يكسبوا. طبعا برضه هنواجه جهاز فني زملكاوي للمرة الثانية على التوالي ورا بعض على طول، طارق يحيى وطارق مصطفى الإنتاج الحربي. نادي الزمالك يعني كتر قوي يعني. كتر، لا بس هما بشكل كويس. وبيجوا علينا جامد والله العظيم. والله بيجي علينا، احنا فريقنا هو اللي بيجي علينا. فاروق جعفر بيجي علينا، وكان طه بصري مع عندي كان بيجي علينا، وكان مع الاتحاد بيجي علينا. هو فاروق جعفر خسروا من الاهلي 4-2، ومن بعدها يعني ماشيين دايسين كويس قوي في الدوري، عمالين بقى يكسبوا في الكل يعني. عايز مصطفى، احنا فريقنا هو اللي بيجي علينا قبلهم، بس هي مشكلة مش عارفة بقى بصراحة ماتش الانتاج ده انت شايف ازاي؟ فعلا هو المشكلة كمان مش الفريق اللي بيجي علينا دلوقتي، ان اي فرقة بتطمع فينا. طبعا يعني كل اي لعيب في اي فرقة صغيرة بدل ما يخاف من نادي الزمالك، لا ده بيجي طماع. ما هو الكل بيقول لك يعني جت علينا. الماتش بيتذاع والجمهور بيتفرج على اللي في التلفزيون وفي الاستاد، المظهر نفسي بقى قدام الناس. خلاص والله اللعيبة بقت كده، بقى هي دي طموحها قدام نادي الزمالك بالذات يعني. بغض النظر عن قدام النادي الاهلي محدش بيعرف يعمل حاجة. طب دليل ماتش المنصورة يعني، خلصوا الماتش في لحظة كده، في لحظة بقت النتيجة 2-1 والماتش انتهى. ايوه مصطفى فريق فيه فضل وتريكة، عايز يبقى ايه البركة كلها، لازم يكسبوا، بعيد عن المنظومة عن كل حاجة. مش عارف عايزين كده، بس لو جينا بصينا لماتش الانتاج، والله ماتش الانتاج ده انا شايف ان هيحصل بعد كده توقف للمنتخب. انا شايف ان ده اخر فرصة لميشيل، واخر فرصة لعيبة الزمالك كلها يعني، لان بعدها هيحصل لو حصل نتيجة مش ايجابية الماتش الجاي وتبقى لصالحنا، اعتقد هيبقى في مجزرة في النادي. هيبقى في مجزرة بمعنى الكلمة، والناس مش هتلعب تاني، والجهاز الفني هيتسرح وكده يعني. اكيد. في دلوقتي يعني فعلا الناس بتطالب برحيل
مستحيل هنا ريتشيل، وان هم يجيبوا جهاز فني مصري بقى، هو طبعا لازم هم مصري من الأول. محتارين يجيبوا مين. ناس بتقول حسام حسن، وناس طبعا كتير في مجلس معارضة حسام حسن، ناس بتقول حلمي طولان، وناس بتقول طه بصري، ناس بتقول محمد صلاح. أسامي كده كتيرة، بس أنا مش مقتنع ولا انا اصلا مش عايزه اي تغيير، يعني خلوا بقى هنا المشكله هم المفروض يعني شايفوا دلوقتي بقى يقولوا عن عايزين جهاز مصري، ولا مش كان اصلا جهاز فني مصري دي من ساعه الماتش دي كان من الاول، كان هي ده القرار اللي اتاخد. خلاص جابوا هنا المشكله بقى يستحملوا ويكملوا للاخر. ممكن يمسك الفرق، مفيش حد كفاءة إن هو يمسك حاليا يعني. بس أنا شايف ماتش الإنتاج الحربي إن الغيابات كده زاد واحد. كان هاني سعيد وشيكابالا، دلوقتي انضم لهم محمد زكي. في ناس بتقول ميدو، بس أنا مش متأكدة من ميدو خد إنذار ولا لأ. لا تقريبا ميدو ما خدش إنذار. يعني بايخة بس في أخبار. هيشارك يعني في ماتش الإنتاج، هيبقى موجود يعني في الفرقة. دلوقتي الغيابات القوة ضربة زادت واحد زي ما تقولوا. هيرجع لنا حازم إمام تاني بعد ما كان موقوف في ماتش الجونة على الإنذارين. هيرجعوا في ماتش الإنتاج الحربي، واعتقد ان هيبقى له مكان على احمد غالب سلطان الماتش الجاي. اعتقد بقى ان دلوقتي جت فرصة سيد مسعد وجت فرصة احمد جعفر وشريف اشرف ان هم يعني يبدأ يجهزوا في التشكيل الاساسي بعد غياب عمرو زكي. هو عمرو زكي اخد غرامة 25,000 جنيه. ده من مين؟ الغرامة دي تبع ايه؟ ماشي؟ اللائحة ان اللاعب اللي اتطلب يتخصم منه 25,000 جنيه. طبعا في جرايد ومواقع انترنت قالت ان هو تغيب من غير اذنه، والغرامة كان معترض على الغرامة وكده. فعمرو زكي تغيب عن التمرين بعد اللقاء على طول بإذن. كان واخد اذن من الجهاز الفني. تاني حاجة 25,000 جنيه زي ما اتفرضت على هاني سعيد، لان هي دي اللائحة. قال لك اللاعب اللي اتطرد يتخصم منه المبلغ الفلاني، فدي لائحة وماشية على الكل زي ما مشيت على عمرو مشيت على هاني قبلي. فما فيش مشاكل في النادي خالص حاليا. فريق الانتاج انا بحب الفريق ده جدا. الفريق يعني هو في فريق فيه لعيبه صغيره بس مستواهم كويس. فريق مكافح جدا. بيحاول يثبت نفسه في سنة أولى دوري، ولحد دلوقتي ناجح بشكل كويس. أنا كل فرقة لا تلاحظ اللي هي صاعدة من الدرجة الثانية واخدة مراكز كويسة. الفرق المخضرمة في الدوري زي الاتحاد والمحلة والفرق الكبيرة دي في قاع الدوري حاليا. وبترول أسيوط بقاله فترة في الدوري أهو، ودلوقتي بيحتل المؤخرة في جدول الدوري. إنما الفرق الجديدة زي إنتاج الحرب وزي الجونة، زي الفرق اللي طالعة جديد والمنصورة ماشيين كويس في الدوري. بيجمعوا نقط زي ما بيقولوا، ما بينافسوش أو أي حاجة، بس هم بيحاولوا يجمعوا نقط عشان يبعدوا عن منطقة الهبوط وكده. يبقى في حد ذاتهم نجحوا يعني. إنتاج الحرب فريق عنيد، فريق أول ما دخل الدوري وبداية الدوري بدأ يحقق مفاجآت وبدأ يضيف فرق ليها اسم كبير. يعني بدأ بالمصري وبدأ بكذا فريق. يعني هو كل الفرق اللي واجهتهم ما خسرش ولا ماتش لحد ما وصل لحد الاتحاد. كانت أول خسارة وكانت أول خسارة وكان عامل مباراة كويسة يعني، بس هو الحظ التوفيق ما خدموش فيها في مباراة الاتحاد. فهو فريق كويس يعني، بيضم عناصر كويسة جدا. دلوقتي محمد أبو ليلى بيشارك معاهم في الانتظام ومقدم مستوى كويس جدا، وكان بيساعدهم كتير معاهم. نفس الحكاية عندهم لعيب أفريقي متميز جدا. عندهم لعيب اسمه أحمد زكي تقريبا أو محمد زكي. عندهم محمد زكي ده مهاجم. الولد ده مهاجم عالي جدا بجد. الولد ده كويس قوي. فعلا قدراته الفنية عالية، فالفرقة مش سهلة. الزمالك دلوقتي بيستعد زي ما انت عارفة، بيستعد في 6 أكتوبر في مشروع الهدف على الملاعب الزرتين. المشروع ده جميل جدا بصراحة. يعني مشروع الهدف. انت ممكن تكلمين عن آخر الاستعدادات يعني؟ ما هو اللي يعني احنا هم قالوا ان هم بيقدروا يتمرنوا هناك في 6 أكتوبر. المشروع الهدف ده بجد مشروع جميل جدا، خطوة جميلة قوي بجد. المشروع فيها ملاعب كتير، يعني ملاعب الترتين وملاعب النجيل الطبيعي وكل حاجة. يعني بتهيألي هيبقى حاجة كويسة قوي.